Salam alaikum. Aujourd'hui, on va continuer le cours des fonctions numériques. Avant de continuer le cours, je vais vous rappeler les deux parties qu'on a déjà fait. Alors, derrière le plan le cours, ce chapitre est divisé en 5 parties. Dans la première partie, on va voir une généralisation sur les fonctions numériques. La deuxième partie concernant les fonctions paires, les fonctions impaires. Dans la troisième partie, on va voir les variations d'une fonction numérique. La quatrième partie concernant les maximums et les minimums d'une fonction numérique. Et enfin, on va faire des études de quelques fonctions. En ce qui concerne les parties qu'on a déjà fait, on a fait la définition d'une fonction numérique. Alors, en ce qui concerne la définition d'une fonction numérique, شنو كيكون عندنا جوج نتاع لي زونسومبل. كيكون عندنا واحد لونسومبل كنسميوها لونسومبل دو ديبار، وهذه سي اون لونسومبل داريفي، مجموعة الانطلاق ومجموعة الوصول. ديجا بالنسبة للمجموعات راح نشناهم في السمستر الاول. سوا دي اون بارتي دو ار، لونسومبل ار دابا كلشي كيعرفها. دي هي واحد لونسومبل انكلو دون ار. قلت لكم كيكونوا عندنا جوج نتاع لي زونسومبل. كتكون عندي واحد لونسومبل de départ اللي هي D et واحد l'ensemble d'arrivée اللي هي R. Alors c'est quoi une fonction? Une fonction est une relation qui lie l'ensemble de départ à l'ensemble d'arrivée. Ça veut dire هاد F هي واحد العلاقة كتربطنا ما بين جوج نتاع لي زونسومبل. هادي كنسميوها مجموعة الانطلاق ومجموعة الوصول. F واحد العلاقة كتربطنا ما بين هاد المجموعة نتاع الانطلاق مع مجموعة الوصول. هاد Y هادي شنو كنسميوها ليماج نتاع هاد الفاريابل x par la fonction f. و x شنو كنسميوه l'antécédent. Alors شنو كتقول لنا la définition? On appelle une fonction numérique f une variable d'une variable réelle toute relation f qui est associée à chaque réel x de d un unique réel y et on note f de x égale d. اشنو كنقصدو بهاد unique؟ خصكم تعرفوا بان بالنسبه لليماج اللي سميناها هي y كتكون unique. يعني الا خدينا واحد الفاريابل x وبغينا نقلبوا على ليماج باغ هاد لا فونكسيون هادي اولا باغ هاد لا ريلاسيون هادي، غادي نلقاو واحد ليماج وحده. باغ كونطخ واحد ليماج كيكون عندها ان انتيسيدون واحد او اللي يقدروا يكونوا عندها جوج نتاع لي زانتيسيدون. باغ كونطخ اشنو قلنا بالنسبه لليماج نتاع واحد الفاريابل؟ كتكون اونيك، كنلقاو ايماج وحده. داكشي علاش قلنا هنايا بان f est une relation qui est associée à chaque réel x de d un unique nombre réel y et on note f de x égale à y. هادشي راه ديجا شفنا، غير كنديرو ان رابيل. بالنسبه لاف غادي قلت لكم باننا غادي نبقاو نشوفوها على هذا الشكل. غادي تلقى بان اف غادي نبقاو نعرفوها بحال هذا الشكل. اف اي ديفيني من واحد لونسومبل، هذه دي هي مجموعه الانطلاق وهذه مجموعه ار هي مجموعه الوصول. الوغ اف كتمشي لنا من دي حتى ار. دي هي لونسومبل دو ديبار و ار هي لونسومبل داريفي. اشنو كيعني لنا هاد ليكريتور هذا؟ يعني شاك اكس خدينا من هاد لونسومبل دي غادي نلقاو ليماج نتاعو باغ اف اللي هي اف دو اكس او لا y غادي نلقاوها دون ار. قلنا بان y اي ليماج دو اكس باغ لا فونكسيون f اللي كي اون نوت f دو اكس ايكال y. x هو لانتيسيدون دو f دو اكس ولا لانتيسيدون دو y. اشنو عندي في هاد لا رومارك هادي بالنسبه لي فونكسيون؟ راه ما كنوطيوهاش غير اف، تقدر تنوطيها اف جي اش ال. يعني هاد
هاد اف هذا راه غير سي ان سامبول. تقدر انت تعطي الاف تسميها اف او بيان جي او بيان اش او بيان ال اللي لتر اختاريتي. هادشي اللي عندنا في هاد لا غومارك. اون بو سامبوليزي اون فونكسيون بار اف جي اش اكسيتيرا. نعاودو نشوفو دي زيكزامبل، واخا ديجا درنا دي زيكزامبل في الكور. هادو دي دي زيكزامبل اللي ما مدرناش بحالهم في الكور. الوغ بالنسبه لا فونكسيون اف دو اكس سي اون فونكسيون بولينوم. قلت لكم ديجا بان كاع لي فونكسيون اللي كيتكتبوا لنا على شكل ا اكس على بيسونس ان بلس بي اكس على بيسونس ان موان 1 بلس تال ا 0 راه هادو كنسميوهم لي فونكسيون بولينوم. وديجا شفنا الدرس نتاع لي بولينوم. الا بغينا نحسبوا دابا ليماج de 2 par la fonction f شنو كنديرو؟ ملي كيقولك في ليزيرسيس كالكولي ليماج كيما شفتو في troisième اني تاع الكوليج، ملي كيقولك حسب ليماج اشنو كتمشي دير؟ فين ما لقيتي اكس كتمشي تعوضها بعد جوج. دابا حنا بغينا نحسبو ليماج نتاع جوج، فين ما لقينا اكس غادي نمشيو نعوضوها بجوج. الوغ f de 2 égale 2 fois عندي x au carré، دونك غادي نعوض x بجوج غنلقى جوج على بيسونس جوج ناقص 3. شحال كتساوي لنا؟ هي 5. ليماج دو موان 3 بار لا فونكسيون اف اي فين ما عندي x غنعوضها بموان 3. الوغ اف دو موان 3 شحال غتساوي ليا؟ هي 2 فوا x au carré، x غنعوضها بموان 3 au carré moins 3. Moins 3 au carré هي 9. 9 fois 2 هي 18. 18 moins 3 غتعطينا 15. دابا شنو جديد عليكم هو الكالكول نتاع لونتيسيدون. لونتيسيدون دابا حنايا بغينا في هاد ليكزامبل كالكول on veut calculer l'antécédent de 29 par f. كي غنديرو نحسبو l'antécédent de 29 par f؟ ملي كيقولك حسب ليا لونتيسيدون راه بحال اللي عطاك ليماج. ليماج هاد 29 هي ليماج، وقالك سير قلب ليا على لونتيسيدون اللي هو اكس. حنا شنو كنعرفو؟ ليماج هو ايغريك، الوغ اللي هي اف الاكس، دونك اف الاكس غتساوي لنا 29. سينيفي كو هاد اف دو اكس غنعوضوها بالاكسبرسيون تاعها. عندي اف الاكس شحال كتساوي؟ ها هو الاكسبرسيون تاع اف الاكس عندي في الفوق. اف الاكس كتساوي 2 x au carré moins 3 اللي هي 29. فاش كنطيحو في اون ايكواسيون. دابا انا هنايا عندي اون ايكواسيون دو دوزيام دوغري. الوغ x au carré شحال غتساوي ليا؟ هاد موان 3 غنجيبها للطرف الاخر غترجع ليا بلس 3 اللي هي غتعطيني 32. 32 sur 2 هي 16. دونك on va trouver x au carré égale 16. دونك x égale 4 ou bien x égale moins 4. اشنو لاحظتوا؟ لقينا جوج تاع لي زانتيسيدون اللي هما 4 et moins 4. دونك لي زانتيسيدون دو 29 sont 4 et moins 4. اشنو كنلاحظوا هنا؟ كيما قلت لكم في لا ديفينيسيون بالنسبه لليماج كتكون اونيك. بالنسبه لليماج نتاع 2 لقيناها هي 5. ليماج دو موان 3 هي 15. باغ كونطخ لونتيسيدون يقدر يكون عندي ان انتيسيدون واحد ويقدروا يكونوا عندي جوج تاع لي انتيسيدون او اكثر. بحال هاد الحاله اللي عندي هنايا، انا هنا لقيت جوج تاع لي زانتيسيدون اللي هما 4 et moins 4. غنشوفوا دابا واحد un autre exemple. soit la fonction g de x qui est égale 2 sur x. هادي كنسميوها c'est une fonction. alors باش نحسب ليماج نتاع 1 اشنو كندير؟ دائما قلت لكم ملي تسمعوا الكالكول نتاع ليماج اشنو كتمشي دير؟ كتمشي فين ما لقيتي x كتعوضو بواحد. دونك جي دو 1 x 1 x عوضناها بواحد ايكال 2. عندي في الدينوميناتور عندي 1، دونك غادي ندير جوج باردون في الدينوميناتور عندي x. الو غادي نمشي نعوض هاد x باغ واحد. جوج على واحد شحال غتعطيني؟ هي جوج. ليماج دو موان 2 باغ لا فونكسيون جي دو ميم موان 2 شنو غادي ندير لها؟ هي جي دو موان 2 x غنعوضها بموان 2 شحال غتساوي ليا؟ هي جوج على ناقص جوج. جوج على ناقص جوج هي ناقص واحد. دونك ليماج دو موان 2 ايكال ا موان 1. لونتيسيدون دو 1 sur 2 شنو قلت لكم؟ اللي كيقول لك حسب ليا لونتيسيدون دابا راه هو بحال اللي عطاك ليماج وقال لك قلب ليا على
l'antécédent. l'image هي g de x. g de x شحال عندي كتساوي g de x égale 1 sur 2. Alors g de x غنعوضها بالإكسبرسيون تاعها اللي هي 2 sur x qui est égal à 1 sur 2. équation غنطيح في واحد ليكواسيون هنايا غندير جداء الطرفين كيساوي جداء الوسطين. شنو غنلقى؟ x فوا 1 غتعطيني x، 2 فوا 2 غتعطيني 4. دونك x إيكال 1. في هاد الحالة لقيت واحد لونتيسيدون. الحالة الأولى نتاع ليكزومبل اللي فات لقيت دو زونتيسيدون، هنايا لقيت غير واحد غير ان انتيسيدون. دابا الا قلت لكم سيروا حسبوا ليا ليماج نتاع زيرو، اشنو غنمشيو نعوضو جي دو زيرو ايكال 2 سور زيرو، ولكن حنا ماتيماتيكمون ما يمكنش يكون dénominateur nul. Alors on dit que on ne peut pas calculer l'image de 0 par la fonction g. هنايا غادي نعرفوا واحد لا نوسيون اللي هي جديده اللي كنسميوها الدومين دو ديفينيسيون او بيان لونسومبل دو ديفينيسيون. اشنو كنقصدوا بلونسومبل دو ديفينيسيون؟ لونسومبل دو ديفينيسيون هي لونسومبل نتاع لي زيليمون pour lesquels g de x existe ولا f de x existe. باغ اكزومبل هنايا جي دو زيرو ما عنديش، ما يمكنليش نحسب ليماج نتاعها. الوغ خصتني نحيد هذيك الزيرو من لونسومبل دو ديبار. الا حيدت زيرو من لونسومبل دو ديبار دائما حنايا كنفترضوا بان لونسومبل دو ديبار هي ار. الوغ الا حيدت منها زيرو غادي نلقى ار موان ليليمون زيرو اللي هي ار اتوال. دونك الدومين دو ديفينيسيون تاع جي دو اكس هذا هو ار اتوال. باش نزيدو نفهمو غادي نستعمل واحد الشيما. alors par exemple عندي انا une fonction f de x qui est égale la racine carrée de 3 moins x. l'image de 1 هي 3 moins 1. غنعوض فين ما عندي x غنعوض ب 1 f de 1 égale 3 moins 1 اللي هي la racine carrée de 2. f de 2 اللي هي 3 moins 2 la racine carrée de 1 اللي هي 1. f de 3 f de 3 غادي تعطيني la racine carrée de 3 moins 3 اللي هي la racine carrée de 0 اللي غادي تعطيني 0. f le x égale 3 moins 4. 3 moins 4 غتعطيني moins 1 la racine carrée de moins 1. alors حنا كنعرفوا بان وسط الجذر مربع ما يمكنش يكون عندي واحد العدد سالب. داكشي علاش 4 n'admet pas d'image par la fonction f. aussi pour l'élément 5 f de 5 quoi est égal f de 5 égale la racine carrée de 3 moins 5 اللي هي la racine carrée de moins 2. la racine carrée de moins 2 ما تمكنش تكون لحقاش عندي la racine carrée ما يمكنش يكون عندي وسط منه واحد لو نومبر نيجاتيف. alors 5 حتى هي ما عندهاش ليماج par la fonction f. alors domaine de définition او les éléments هاد les éléments 1 2 3 هو كاينين دي نومبر وحدين اخرين غير انا باش نشرح لكم l'ensemble de définition. هاد ليليمون 1 2 3 هما اللي عندهم واحد ليماج باغ لا فونكسيون اف. هادو هما اللي كنسميوهم هاد لي زيليمون هادو ولا هاد لونسومبل هادي هي اللي كنسميوها domaine de définition de la fonction f. d'où la définition de l'ensemble de définition d'une fonction numérique. Soit f une fonction numérique à variable réelle. L'ensemble de définition de la fonction f est l'ensemble des réels x tels que f x existe. يعني إلا خديتي واحد x من هذيك l'ensemble de départ ضروري خصك تلقى عندها واحد الصورة f x كتنتمي ل r. هاد الدومين دو ديفينيسيون كنسميوه او لا on note ce domaine de définition d de f. alors حنا comment on détermine le domaine de définition؟ انا غنركز لكم على 4 الحالات.
soit P et Q de polynôme. هنا الحالة الأولى كنجمعها للتلامذ إلا لقيتي واحد لا فونكسيون بولينوم. واحد لا فونكسيون بولينوم يعني عندك واحد ليكسبريسيون ما فيش لا راسين كاري ما فيش الدينوميناتور. الا ما كانش عندك لا راسين كاري وما كانش عندك الدينوميناتور اوتوماتيكمون كتقول له بان الدومين دو ديفينيسيون est égal à R. الدومين دو ديفينيسيون est égal à R. ما عنديش فيها مشكل. اي اكس خديته من ار غادي نلقى الصوره نتاعو كتنتمي ليا لار كاينه، ما عنديش مشكل. هنايا شنو قالك لي فونكسيون اكس او لا اف الاكس ايكال بي دو اكس ولا اف الاكس ايكال بي دو اكس بلس كي دو اكس او لا اف الاكس ايكال بي دو اكس فوا اف اكس ولا بي دو اكس على بيسونس ان. هادو راه كلهم سو سون دي بولينوم. الوغ الدومين دو ديفينيسيون تاعهم كتساوي ليا ار، ما عنديش فيهم مشكل. انت اوتوماتيكمون يكون عندك واحد ليكسبريسيون ما فيش لا راسين كاري ما فيش الدينوميناتور، اوتوماتيكمون كتكتب لو دي دو اف est égal à r car c'est une fonction polynôme. نقدروا نزيدوا à part les fonctions polynômes نقدروا نزيدوا حتى les fonctions sinus et cosinus. sinus et cosinus tangente لا sinus et cosinus. sinus et cosinus تاهما domaine de définition تاعهم égal r l'ensemble r، ما عنديش فيهم مشكل. اي نقطه خديتها من r كنلقى الصوره نتاعها. بالنسبه للحاله الثانيه هي الا كانت عندي واحد لا فونكسيون كتكتب لي على شكل بي دو اكس سور كيو دو اكس. عندي المقام، عندي الدينوميناتور. واش هنايا اي بوين خديتها من ار ما غاديش نلقى مشكل في هاد لا فونكسيون هذه اللي فيها الدينوميناتور؟ لا، خصني نحيد لي بوين اللي المقام كيكون عندي فيهم ايكال زيرو. دونك هاد لا فونكسيون هادي اف اكس اللي كتساوي لي بي دو اكس سور كيو دو اكس اي ديفيني سولومون سي كيو دو اكس ديفيرون دو زيرو. خصات الدينوميناتور يكون نون نول، خصات الدينوميناتور يكون نون نول. الوغ نعاودو بالنسبه لي فونكسيون بولينوم دومين دو ديفينيسيون ديالهم toujours est égal à r. par contre بالنسبه لي فونكسيون اللي كيتكتبوا لي على شكل بي دو اكس سور كيو دو اكس عندي واحد الشرط اللي خصات الدينوميناتور خصات يكون ديفيرون دو زيرو. troisième cas هو اللي كيكون عندي فيه لا راسين كاري. الا كانت عندي واحد لا فونكسيون سيكري سو لا فورم دو لا راسين كاري دو بي دو اكس. شكون هو الشرط نتاعي؟ خصات هادشي اللي كيكون وسط الجذر مربع ما يكونش سالب. هادشي اللي وسط الجذر مربع، هادشي اللي وسط لا راسين كاري ما يكونش عندي انفيريور لزيرو. دونك هاد لا فونكسيون اف دو اكس اللي كتساوي لي لا راسين كاري دو بي دو اكس اي ديفيني si et seulement si p de x supérieur ou égal à 0. داكشي اللي وسط لا راسين كاري خصها يكون اكبر من او يساوي صفر. لو ديرنيي كا هو الا كان عندي لا فونكسيون p de x la fonction s'écrit sous la forme de p de x sur la racine carrée de x. يعني شنو عندي هنايا؟ عندي لا راسين كاري وعندي الدينوميناتور. هاد الحاله كنجمعوها كي دو اكس خصها يكون كبر من او يساوي صفر، وخصات بي دو اكس او ولا باردون خصات هاد لا راسين كاري نتاع كي دو اكس خصها يكون ديفيرون دو زيرو. هاد الشرطين بجوج يعني ان هاد كي دو اكس خصها يكون سوبيريور او ايكال زيرو و لا راسين كاري خصها يكون ديفيرون دو زيرو. كنجمعوهم بجوج فواحد الشرط اللي هو كي دو اكس خصها يكون سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. كاينه واحد الحاله ثالثه هي ما كتحطش بزاف وهي الحاله نتاع الطونجونت. بالنسبه الا كان عندي الطونجونت، الا كنتو كتعقلوا في الكور نتاع التريغونومتري اشنو قلنا بان الطونجونت بالنسبه لي بوين او لا بالنسبه لي بوين لي لابسيس كورفيليني تاعهم ايتيكال P sur 2 plus KP n'admet pas de tangente. Alors le domaine de définition هو R غادي نقصو منه هادوك لي زابسيس كورفيلين اللي كيجيو 9 P sur 2 plus KP. P sur 2 plus KP هاد الطونجونت راه ما كيتحطش بزاف. واخا غنديرو واحد ليكزامبل. عندي في هاد ليكزارسيس déterminer l'ensemble de définition des fonctions suivantes. Le premier
Le premier question شنو عندي فيها ولا البروميير فونكسيون شنو عندي فيها f de x est égal 2x fois 3x au carré moins 4x plus 5. هاد لا فونكسيون هادي اش تكون؟ هادي سي اون فونكسيون بولينوم وهادي سي اون فونكسيون بولينوم. واش عندي شي مشكل؟ ديجا انا قلت لكم فين ما تشوف واحد ليكسبرسيون فوق ما تشوف واحد ليكسبرسيون ما عندكش لا راسين كاري ما عندكش الدينوميناتور الوغ اوتوماتيكمون كنقولوا بان domaine de définition est égal à R. Domaine de définition est égal à R. Et là, la justification, car f de x c'est une polynôme. Alors, la solution, je ne dis f est le produit de deux fonctions polynômes. Donc, d de f égale à R. Et dit ça là. فوق ما كنشوف واحد l'expression ما عنديش la racine carrée ما عنديش dénominateur d de f est égal à R. Pour la deuxième fonction شنو عندي فيها؟ عندي g de x est égal 2x plus 3 sur x au carré moins 4. هاد la fonction هادي خصها dénominateur هاد x au carré moins 4 خصها تكون différent de 0. alors حنايا شنو كنكتبو؟ هاديك la définition تاع هذيك لا ديفينيسيون تاع l'ensemble de définition هذيك لا ديفينيسيون تاع l'ensemble de définition d'une fonction f donc d de f est l'ensemble des éléments ayant une image par f ou là l'ensemble des éléments pour lesquels f x existe هنا on va le résumer بهاد l'expression هذا. Donc d de g شنو غيساوي ليا x appartient à r يعني كاع لي زيليمون اللي كينتميو ليا ل r تيل كو هاد g de x الصوره نتاع هذاك ليليمون اللي كينتمي ل r حتى هو خصها تكون كينتمي ل r يعني خصها تكون كاين x appartient à r. قلنا حنا شكون هو الشرط اللي عندي؟ خصها الدينوميناتور يكون ديفيرون دو 0 alors x carré moins 4 خصها تكون ديفيرون دو 0 donc x carré خصها تكون ديفيرون دو 4 هاد موان 4 إلا جبناها للطرف الآخر غترجع ليا 4 دونك إكس خصها تكون ديفيرون دو 2 إي إكس خصها تكون ديفيرون دو موان 2. عندي هنايا إكس كاري باش نحيد الأس 2 كندير جذر مربع جذر مربع 4 غادي تعطيني جوج أو بيان موان 2. دونك دومين دو ديفينيسيون خصني نحيد من ار جوج نتاع لي بوين عندي فيهم المشكل. شكون هو المشكل اللي عندي فيهم؟ الا عوضت هنايا الا عوضت في لا فونكسيون جي دو اكس الا عوضت اكس كاري بار 2 غنلقى 4 موان 4 0 دونك في الدينوميناتور غنلقى 0 دونك ليماج ما عنديش. دو ميم بور موان 2 او كاري هي 4 موان 4 غتعطيني 0 دونك ليماج تاع ليماج دو موان 2 حتى هي نيكزيست با ما عنديش. الوغ من هاد ار شنو خصاتني نحيد؟ غنحيد جوج نتاع لي بوين اللي هما موان 2 اي 2. حنا ديجا شنا الكور نتاع لي زانترفال هاد ار موان لي دو زيليمون ولا لي دو فالور موان 2 اي 2 غنكتبو على هاد الشكل. حنا كنعرفو ار بانها موان لانفيني تال بلس لانفيني. باش غنحيد هاد الجوج هاد باردون باش غنحيد بعدا لو موان 2 غنبدا بالصغير عاد الكبير كنحيد الصغير عاد الكبير. موان 2 غنحيدها ادغوات وغنحيدها اغوش. موان 2 راه غنحيد غير لي بوين راه كاين اللي كيجي وكينسى كيدير بالنسبه للانترفال اللي قالك دوني لو دومين دو ديفينيسيون سو لا فورم دان انترفال كي شحال من تلامت شنو كيديروا هنايا العديد من التلاميذ شنو كيديروا كيجيو من موان لانفيني لموان 2 كيديرلك اونيون 2 بلس لانفيني وكينساو لي بوين لي اونتر موان 2 واش لي بوين لي اونتر موان 2 عندي فيهم شي بروبليم الا الوغ ما خصناش نحيدهم. دونك حنايا كنحيدو غير 2 اي موان 2. من موان لانفيني كنبداو نحيدو بالصغر هو الاول موان لانفيني تاع موان 2 راح حيدتو ادغوات ابري اونيون موان 2 غنحيدو اغوش موان 2 غنحيد عاوتاني ليليمون 2 ادغوات اي اغوش 2 بلس لانفيني. بور لا troisième fonction شنو عندي فيها؟
عندي h de x est égal la racine carrée de 3x plus 5. واش هادي عندي فيها شي بروبليم او نو؟ وي. شكون هو البروبليم اللي عندي؟ خصات هادشي اللي وسط لا راسين كاري يكون supérieur ou égal à 0. Alors d de h est égal l'ensemble x appartient à r tel que h de x appartient à r. h de x باش تنتمي لل r خصات هاد 3x plus 5 خصات يكون supérieur ou égal à 0. يعني هادشي اللي وسط الجذر المربع خصات يكون اكبر من او يساوي صفر. دونك x غنجيب 5 لهنايا غتعطيني موان 5 وغنقسم على 3. دونك x supérieur ou égal موان 5 sur 3. هاد ليكريتور هذا شفناه حتى هو في الكور ولا في البارتي نتاع لي زانترفال كي كنكتبوه. هنايا دائما قلت لكم ملي تسمعوا x supérieur ou égal supérieur ou égal كتمشي كتحط بلس لانفيني. حنا اكبر حاجه عندنا هي بلس لانفيني. دونك هاد موان 5 sur 3 غتسبقها هي الاولى بلس لانفيني. اكبر حاجه عندي هي بلس لانفيني وتمشي تحط موان 5 sur 3. ديجا بالنسبه لي زانترفال قلنا بان الجهه نتاع بلس لانفيني كتكون دائما اوفير، وهنايا عندي او ايغال غندخل موان 5 sur 3. pour la dernière fonction اشنو عندي فيها؟ عندي L de x pardon égale x à la puissance 3 moins 1 sur la racine carrée de 2 moins x. هاد لا فونكسيون هادي عندي فيها لا راسين كاري وعندي فيها الدينوميناتور. الوغ قلنا هادوك لي دو كونديسيون تاع ان الدينوميناتور ما خصاتوش يكون نول وداكشي اللي وسط لا راسين كاري ما خصاتوش يكون نيجاتيف، كنجمعوها في اون كونديسيون اللي هي خصات 2 moins x داكشي اللي وسط لا راسين كاري يكون ستريكتومون ستريكتومون بوزيتيف. دونك هنايا الا جبت x للطرف الاخر شنو غادي نلقى؟ لحقاش في x فيها السينيو موان، x الا جبتها للطرف الاخر غادي نلقى بان x inférieur strictement à 2. شنو قلت لكم في الكور نتاع لي زانترفال؟ دائما ملي تسمعوا inférieur غادي تحط موان لانفيني. انا اصغر حاجه عندي هي موان لانفيني، عاد نجي نحط لو نومبر اللي عندي هنايا. لو نومبر اللي عندي هنا هو 2. دائما جيت موان لانفيني كيكون اوفر. بقى ليا جوج غادي نشوف واش اوفر ولا فيرمي. هو كنجي كنشوف واش عندي ستريكتومون ولا او ايغال. عندي ستريكتومون دونك غادي نحط حتى من جهه جوج غادي نحط اوفر. دو لو دومين دو ديفينيسيون نتاع لا فونكسيون L هو موان لانفيني لانترفال اوفر موان لانفيني 2. واخيرا غادي نخلي لكم هاد ليكزارسيس، ما غاديش نصحو دابا، غنخلي لكم هاد ليكزارسيس حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. عاد غادي ندير لا كوريكسيون نتاعو. غير كاشاره انا ما غاديش ندير لا كوريكسيون لكاع لي فونكسيون اللي عندي هنا، ما غاديش نديتيرميني لي دومين دو ديفينيسيون لكاع لي فونكسيون اللي عندي هنا. غادي تحاولوا تخدموا ليكزارسيس وغادي نشوف لي كوريكسيون. حاولوا تصوروا لي كوريكسيون ديالكم وبوبليوهم. غادي نحاول نشوف لي فوت اللي درتو، نشوف اغلبيه فين خطأوا، نشوف اللي جاوكم صعب بزاف هما اللي غادي نخدم لحقاش باش ندوزو لحوايج اخرين. والله يوفق. يلا السلام عليكم.